نقول سوامان نتاف ثانفوسين كيروسن باش نوير باش نوض أواض الوصول. فرانسيس قال l'accessibilité نفوستايا تافنت معذار ويمير هذه قوا في الحال نتمنات وذي الغزر منظار أكد يقلان تزمار نسن يغس ستكرياس نسن سيغيال نسن تافن تنفوسين باش هذا الصيوضن أمان تسي المونت أورن أرن باش هذا تشن أسرغو وما إلا وما باش نصيوض ذي هذه اللي نقفلن إبريدن اني اسنفك المعاونة ثم زواروث يعر الحال في الدم تنتغاوسي وينايا نصيوض l'accessibilité تمنات يعرن انشنا سنوجود انا غماس شباح عبد الرحمن قلان هنوم تسلماس الساعة تزرم. مرحبا سيك ماس شباح عبد الرحمن. مرحبا سي دكتور الزلفلاك الزلفيودان دي طلع عندنا كل وقت تبعنا القناة 4 ستمازيغ. ونسنوجود يجذا معذور ولا انتو تزريم تدورث نتا ذا درغال وذي توالاش هذا معذور، يعني ماشي تغاوسا العيب مي ذا موسناوي الذي هز الداوي الجزائر يقرا الادب العربي. ماس بكرون عبد الرؤوف مرحبا يسك. مرحبا يسك يا دكتور الزول فلاك الزول في اللعبة كل قلت ولا مدينة. مرحبا يسون سنيني غير العباد. مرحبا يسون، مرحبا يسك الشيخ وكيني شكرا في الاستضافة ني. صحيت ماس عبد الرؤوف بكرون ذي الفرستايا موسن الدونيث نمعذار نويد امعذور باشا او ندي السنعث المضر ثقلاني التافيت ديال راديو يير يطو ديجا خنفوف عبد الرحيم بعد تزرم ذا يجرح يضو في غوسي وين ينتمنى تعطل ثم الدورث يا قلان غرسنا زمارث ويا قلان ذي معذار تافن الدرك كثرنا الفيتيرا مزواروث خيريت ماس عبد الرحمن شباح هذه يثلايف ومبدل الحوال نتمنات ما إلا ذا ذفال اني غدا نزار في غوسي وين قلان تعطل نتانا في الخدمة في تمدورتنا اظفرت الريبورتاج عبد الرحمن شباح اذنا. التايد الحالة نتزاير ذكو السنة عدان لساعتين همزورا تنزاير ذك منزونا الخريف وسكواسا. ذا عرم ذا مقران تيروسين وكجين ثيك اللي نسنت ثو عرض قبريد وياسي السبت نتيث أصل غزر نتمثنا. ودي السرقن من ناوث المضرات نيل الخصير ذي التاويلات ذي يوذان. وكجين يرقز نسلك نيوذان نغ الحماية المدنية ودفنت الزرب وكوجدن الحوالة متياي. تدخلت 58 مرة، منها 12 تدخل عادي وحوالي 42 تدخل فيما يخص تساقط الأمطار. وكنا سجلنا انهيار ناتج عن انزلاق تربة على مستوى حي قصديري المتواجد على مستوى بلدية المقارية، وين سجلنا سقوط 4 ضحايا تم نقلهم إلى مستشفى القبعة بواسطة سيارة الإسعاف الحماية المدنية. والصحراء تمورثنا كنت تذهب ذا المشتاز ذات الوقت وثيايت تصور دوينت الكاميرات التلفزيون ناصي الولاية النعامة إلا نوري النوم شي تشاد سوذفل وقت جينا غير يرفذ بهذا وذم ذا ملال وقاش بن يوذان السلام نذي يليو سقواس هذا سقواس الخير اصل خصوص قوري جيش المضرة ذقوذان التويلات. مال في جينا في ديسمبر الخطرة شوية جا بكر، الخطرة جا mois novembre، من mois novembre décembre هادو الايامات كاع تاع الثلج، والثلج هذا اللي راه يطيح غليظ فيه الماء، ماهوش هذاك الثلج اللي يطيح يابس ولا بوسمار عليه، هذا الثلج كي الصوف فيه الماء بزاف. نطلب من السائقين الحيطة والحذر. ثيوريريني تعلان الهضاب العلا كما الألف نيوتن سيد مذفل. مسحة كواسي بدا زيك ام كيقارن ام. التنين مالك ذي ثافات سير تثلاين في تغاوسي وينايا تيدت نسرام باش تيلي بريد النغ عذلان les regards عذلان les trottoirs عذلان، ما يضود في الاغنية تعطال، ما يهوى دوان زارو يفور اغنية تعطال باش نصيوض ايماننا غنصيوض الماكل تناوي غربازن دراري غير غرباز الراش وقلن ذا معذور اذيافك انت امصيوض الناس. ماس عبد الرحمن شباح صحفي ذا نغماس ذي ثفاث نوسيهم موالف يودان زرنش واش زرنش تسلم باش تزرد واش زرن يودان قلان خدم داسن سيما تخدم لي فيتيار مياي. تنميرت نك دكتور ني فيتيار ما فان خير خاطر تشني دي الوقت لقى المشتا نغدا نكارون تمنزوت نا الخريف بتو المشتا يتبدل الجو، يعني سيرتو الخصوص كواسني عدان يتبدل الجو لاباس ممكن نزرا ذي تصاوري عدان نزرا في اليوتا ذي الولاية النعامه تمور تقلن رنو منش العباد نور واليفنش يتشذي سوذفل نزريت ممكن نزرا ذي علاون كوان ذي علاون وتغاوسيشت وذي ذي الجزائر وتهمتنا بود لاباس موسن تتشاف وتجان تحبسني بريدن باش نقرت بلوكايني بريدن يكروسين ورتقوا من شادو كورنت وجان ثاني ضرنت لاباس لانكسيدات بريدن ويس السبت له الطوث مدين لو الطوث نتسطى السجوره بريد والطونت لاني بريدن امورث هو كنت تهقوا مكان قاره تساخ امورث تهقوا في غوسي وينايا قلن تحبسنت نغ تبلوكينت يبريدن يتيكلي نيودان نخير ثاني التصورايا يعدان على خاطر نزرا نخسنوش ما زال من طهر يمكن نقارن شي ونغ الخدمة يحلان نيبريد نغ باش ندو ماشي السادي القدرون هذا الشاد هو ونزار انك القدرون يروح وين توا انك انت هو وما تولى العباد اللي يوذف المطر ولا نتقوى من شاد عندنا غير الخدمة ينسن وتقوم اشكال حوايج هي خصين الصحة عبد الرحمن شباحي كروش معذور حسين نشري قيس باش لا ولكن قبرغ هذا نصيحة البلد يا ثيان نغ هذا عندنا بريدن هذا عندنا الرواقل باش نتشني يمعذار ان نقول مكان نخس ان نقرا والعبادة تصيوض ثروي وين نسن غير بازن غير مدرسي غير مدرسي وين اروح ناخذ خدمن وتافنش الصعوبات هي طوموبيل هي طوموبيلات وتيقنش les accidents parce que ضرنت لاباس les accidents دي دا دي هو وانزار نيغ وذفل انشاء نصح اسنيني عدل تبريدن باش نتشني انو غير مكان خص. يعطيك الصحة ماس عبد الرؤوف بكرون يوشانا غد الإحساس نسهلا وذنس خاطرش نتاو دي زريشة الحالة انو بريد ما مشى حلا ودي زريشة يوذن ما مشى كورن في دار نسني غس طوموبيلات كان يسحساي غير سهلا وذا ويتف انزيوم ذا مقرن الفيتيار ويسنى غنديوي ماس عبد الرحمن شباح يتوثلاي ثاني فونزار يتوثلاي فوذفل اظفرت الروبورتاج ويسن ذي ثفاث نوسيرم صغر عبد الرحمن شباح. تاي تمثناي تشاتمس الغزر وقت فند زايرة سكوسي عدان. ذي الحالة السقواذن إولاي سافني قدرن وذي ضورن يوذان ورن توطوث التاويلات وغيران دا والتخسين ذي ثيكل ينسى وياس السبث أمنفوين بريدن وذي الجنس وقوري يوعر الخصوص غير يوذان وريقو منش وقلان يلزم فلاسن الظفرن توريقة الأحوال الجو وسني السنعثن ما التذيلين دقو السنة دي قرن. حاليا تشهر مناطقنا الشمالية هذا الاضطراب الجوي، هو عبارة عن منخفض جوي متمركز بحوض البحر المتوسط الذي مدنا ببعض الخلايا الرعدية التي تظهر من خلال هذه الصورة. طبعا هذه الرعود خاصة مناطقنا الوسطى بأمطار. هو هذا الاضطراب الجوي سينتقل تدريجيا نحو المناطق الشرقية. يغال نسلك نيوذان نغ الحماية المدنية ذي الحوالة متياي تقل الخدمة التمقران باش ورتيلين تشنم ضراضي تمدورت نيوذان من التيلين ديما وجني تغوسيوين ماذا في زربن إذن يوذان يضم سمي السيدو في ذاك النبريد في كلين تكروسين وقت تعرنا داتيليه مثنا هكدر. إثر إصدار النشرة الخاصة بتعاطل الغزير للأمطار، وحدات الحماية المدنية راهي فيها في حالة تأهب رقم 1، يعني إعداد لازم لمواجهة أي حادث أو أي حادث من الفيضانات أو مجاري السيلان، وكذلك يعني إعداد الأعوان يعني للتدخل في أي وقت، يعني لازم يكون تدخل بسرعة ومفيد. أبريدايا قد هوضو ستان إذا السبت مذفلي قدرني طفنا غير من عكنون سقواسي عدام يجاثيك لي تحبس ذيس القدوسين الحماية المدنية وكسن تسقو بريد باش تقوم نيوذان ذو قورن يخسيك الروسين في ضرن سالخصوصي مع ذاري اللي نتغاوسا متاعي تبدا سندقوذ مستدروساي ثيك اللي ينسى. تاي تمثيل تاي مدوكال نصنع ثيتيد ويوثدو مدوكلنا عبد الرحمن شباح باش غندي الصنعة متهلا أواض l'accessibilité المسلكية المسالك هيش تنتسطع تسجري تيضو ضق بريد غنتقنا بريد حد غير مريض حد غير الخدمة حد غادي يروح غادي يطف ال rendez-vous غروض بي حد غادي يروح للمطار انا كان درت النغم مضران التيني ذم درت التخيثايا هبد فيه شوفوا ناس يعني تغاوسا وكان انك عطلانه ما نقول طوموبيل نحبس ما نقول في دارنا نحبس سمات خاطرش يفور انزار المطر ويميرا ثمانات الاحوال الجوية ونتفقش انك جارد يضوى السنة كنبدل 4 المرات ذي الطيش ذا يفور ذا انزار تمثنا ذا ذفل ذا السم ذا البرد في غاوسي وانا كل قننت غير تمدورت النغ ويلزم يميرا aménagement نعذل في غاوسيوين باش نسيسن خاطرش نتقل ديه مورا l'Europe يعني قليل ماني تمعطلن شني دائما داي نمعطل ديما شباح مثلا ديال الفيتيرنيك la notion ديال انني accessibilité اواض اضوض اضقضي مزيان الحساب حاجة قرانت حاجة ديسنت اكثر قليل لان مويسنت. والدور بيا بريد وتقوم شو انا ضوضا. يعطيك الصحة مس عبد الرحمن. عبد الرؤوف. نعم. شك ديال تسل ديال النشرة الجوية. تبعد النشرة الجوية كلها صبحيت. يلزمها تبعد. كلها صبحيت. مشك يلزمها تسلم. كلها صبحيت. ومن بعد مثلا الاحتياطات تقل. رفض ال parapluie صبحيت. مثلا ضاذيني باللي الجو ذي السحاب ومن بعد هذه موكس نتش ما يشتا ينا في السحاب ومن بعد هذه موكس تيغ الاحتياطات رفض ال parapluie تراضغ مليح وذكرها صبحيت parce que نتقري في 8 صبحيت تنكر غسي بن عكنون في 6 تراك غسي chambre في 6:30 اضفضرق ومن بعد هذا هوي غ l'agence في 7. وما الا يثاون زار تروحي لها بزيد. والله غير تروحي غبزيغ إن تحكي ماس الدكتور إن صرا ان شاء الله فاري يهود وذفل ويقوى ويحصران غذي بن عكنون متى يغنتش ونشخص غاد قريغ وتحبيغ القرايث لاباس تحبيغ تمتيغ في القرايث تسمى العشقين الوحيد ذي القرايث انينا يا الجماعة ولدي عثيلا وذفل مكاها تروح قفلني بريدن نياس نروح ابي وبالفعل روح ابي الفغ سي بن عكنون غير البيار ابي ومن بعد في غير مورث هي قلي النسرح قلي حبس طوموبيل ولكن ما الدكتور على بالك باللي موث ديرك على بالك والله غير موث غضب موث جينا خمار ذي العمر هي ولكن الله غضب تيقنا عبد الرؤوف يطوض مليح والله يا سنغ بريد ونشاف تحديغ يا معذوري سنغ بريد ولكن يغزلوا القوي غمان وفي غمان دي لاكور ني غاسن نعتنا من سايضو وضي غسيا اي والله وني غاسن والله غير حرام في اللون ني غاسن نورمالمون كان ويدي خدامنا تكسمانا ينا يا يشتي ينا شرا لاجون ينا ماشي ذا الخدمتين ني صراحة ذا الخدمة نيك وش كان تيك الاحتياطات نيك ولكن يعني كايني غدولت ماس الدكتور وتخدمش سمات او تخدمش اخويا ذي خدامن وذي خدمنش ماشي الدولة المهم نشني غنصور لو كان البريفي يعطيك الصحة عبد الرؤوف الثاني. قد منظر انقاذ ذفلاون تراجان الدسن ودير الدسن يلزم ان السجن ديما نغ مشى قال ماس عبد الرحيم يخدام الدول تد السجن ديما نسن باشا اقلان اذفتكني بريدان في يوذان وضوضن يوذان اظفر استدنا. المجتمع عدان هويد الخير ذم قران وقن غريد فلاون يوثين ذي ثغماري مخالف تمورثنا الخصوص غير الماس وقصوعر نتيكلين تكروسين ذيوذان من هلال ولاية المدية ذم ديا ذم قران فذفلي عرمن يوثين ذين وكما الله تموقال خدمة تم قران تمكسم ذفلايا سقبريذن مصحيوذان هنا في قرن باللي ورتكفاش الخطر تغاوسايه تخسي التاويلات تم قرانين ذو بالدين يوذان الكل. وراها مزلقه الحالة يمشي غير حبه واحدة واحدة، ماذا به اللي يمشي الله يا ستار، ماذا به الواحد كي يمشي في الطريق يمشي حبه حبه، الثلج بالبزاف 30 سنتيم ولا 40 سنتيم، انسان وحده وحده وديما يشوف الخوت في الطريق. ما يخدموش la niveleuse هذيك ما يشتنيفلي كيما لازم، يخليو شوية هكذا تزلق، اتوش لو كان ما جيتش نخدم نمشي ما نفصل انا، c'est pour ça اللي سلكت راسي قلت لهم راني قاعد تما نبات تما، هم كاينين الناس اللي قاعدين تما. الطريق السما ماهيش مليحة باش ماهيش مليحة، لازم ينيفلي كيما لازم الحال، وكي يشوفوا الناس حاصلين يعاود يولي باش ينيفلي طريق. الوعران تيكلي ذ قبريس السبت نتيا ثم ذفلي تجايمس بريدا تجان الخدم ينسن ذو سيجن التاويلات التخساين اصل خصوص يوداني بعدا ويتفني بريدا قفلا. أنا جاي من الغردايه بكار واحدة اخرى، هذه ستها حاصله اللي تاع صاحبي انا عاود دورتها له وطيته الاخرى. مشينا من بوقزول حتى للنديه، secteur تاع ما كان والو، ما كان حتى مشكل، الاخرى راحت بالغاشي، ما dérapات ما والو. بصح ولاية البليده هاك تشوفوا فيها ما كاش والي، غايبين كاع. بيت يطيح وما جا حتى واحد، هذا طر طردقوها، ما جاوش. بصح في المديه يخدموا، ما غلقش كاع الطريق. Normalement كاين ثم الوسائل، كاين راهم قايمين l'essentiel les services تاع ال poste aussi وكذا، وكاين المصالح تاع الحماية المدنية ثاني راهم ثم في الطريق. Problème راهم شوية هنا في الحمدانيه ولا هنا هذه la zone. مور نغ الطرف السيس ومن بعد دي ولا وريد طوالش انك يولاد واك جين يوذان لن يقلان ينضاس ندود في لاباس ممكن لن يقبضنا السمانت والرقنش وعيانا هنا وضن. لا العسكر لا الحماية المدنية ونويضنشا. يجي نخدم تجدني ما نسنسيزيك وين des prévisions، دراسات استشرافيه، تحضير للازمة. هذا السجدني ما نسن وسان قلنا نوعرن هذه اللي التاويل يوجد، الحرج يوجد، يوذن وجدن وذن جمل فوكن ماشي تجن لقطة تقنه مورث اني لقطة ذكرني سافن وتروح هذا سبقني سافن وقدني يروح الحال. هذا اللي نوجدن نقام وجدن الماكل تي وقوار نغي البلدية سي البلدية هذا نوجدن كل بلديه سوجدن السين المونت المونت النس لو كان يوذان بعد تخسين لاباس هذا فاير نيغ لازم تدخل. هكذا ليش تقطع غاوسه يوذان تلهيث. لا لازم العبدو اللي شاتيه في موسانين الحمان كما الا غادي ندور قلي بصح ماشي ذا الحاجة قلنا غادي ندور لاباس هذيك في الفلاس وبريد وريت توري السور وريت قوامه هذه عندنا دياويك القلي يا تيغاوسي وين قلنا عاونا اش سمكتي غاس عدان الا يصمد الحال نزها انقذني مكان ذي ثمورث النغ وضويض شاغرسن الغاز بيطان وثقرعيث الغاز خلط 100,000 ل 200,000 c'est متى c'est l'accessibilité نيكوميا باش هاد خلطن هاد الصيوض بريد يقفل المسالك ولاش الصيوض ولاش ولا نيوذان قذنا ديرني ذي قطع الغاز رني نتفرن ام غرضا ديال تيد فلاس تجربت تصلازد ديال ستوش الماكل تبدو هذيتش هذه بدو هذه فرن ايه متى كدي يا تجارنا قلنا المضاربة خدم قلنا نخدم لاباس ثقة وسوينايا قالك نحكم الكازايا اثيصغ ممكن السوم تناقص تقلي ومن بعد يجي الحواله متيا قلنا الحوالي وعرن الا يوذان يلزم في اللازم لازم يصغ لو قلنا هذا اللي يقفل فلاش وبريد وهرجيجيد تقوى مش تخممش شكل 100,000 كما لا كما انا دايرين الصوارد برك. سكيل سمتي جاي من هذو اللي غير عبد الرؤوف كمثقف. نعم. كأديب إميرا دير تقلد المشاكل يا تقريبا لان تدي ثمورا قلنا نغر سنتشا التاويل الحرج وقار ما سنتشنوي العالم الثالث العالم المتخلف وكذا وكذا. تكدي تبنى عبد الرحيم est-ce que نتشني ونقوي مشان نعدل بريد الناغ ونعدل الفوسيات الناغ وتسنشال ومان الجاي امان هملن وغنقنني بريدن est-ce que غير نغلي moyen غير نخشى نجم ني غون نجم واش نخشى سير منك. والله ما تحكيني غا دكتور يعني la vérité نشني والله غير نغ التاويل الدوث نغ ثم دورث نغ غير التاويل غير كلش بصح نشني ام المناطق النائية ام كان قال نشني استعربت المناطق النائية كي شغلتي محقار حقرنها انتم منا نشني معذر والله غير انت في الصعوب ساعات انا في بلاك ثغنتو غير خفاوان ساعات انا في ودين ما على باليش انا في التروطوار يقع التروطوار يغزى نقطو ديس انت في الروكارات نقطو ديس normalement انت فهم دورت تقرا الحساب بالنسبة ليا غير سي معذار وغير العباد يتسمى والقدرنش طوموبيلات تحترمنش السفاق في الغمان نشا التدفينه اتفق مان دي هالوين التدفينه يقول كاس اتفق الصعوب لاباس خلاص. يعطيك الصحة ماس عبد الرؤوف وغير نزقوم والله العظيم غير تيق انت نزقوم انزقو منك انت هذه اليما الحالة الاحوال الجيود حلينش تقليقه لاباس دكتور. تقليق سي الحوايج جاية ماشي يعني تقليق سي الحوايج ربي ولكن تقليق سي تمدور ثنا قلان وخدمش في الروح نسوه تريقل شي بريد النس. صح هذه الفصول الاربعة غير منزوث ثافسوث نبذو ممي الفصل كي عجبنش عبد الرؤوف. انت تعجبايا ثفسوث. ثفسوث ثفسوث تفدي مني. ايه يعطيك الصحة ماس عبد الرؤوف. شباح لو كان نولا غير وامان امان 80% وامان النغ غادي يضوان زار تروحان البحر. إيه. وهنتطفش هذيك المامن وغير نخشى les moyens ونخدمش les moyens باش نطفى مان ودرقول نشغل البحر. وديرا ديوث وانزار والدريين امان مكاس نقار الجايل ني غامان ذي صويا ذي الوحش. قرنا المياه المتوحشه. متاكد تبان ذي l'aménagement تسيير البيئة وتسيير العمران l'aménagement de l'environnement et l'aménagement territoire. لو كان نعدل الفوسيات النغ نجمه ماني كلها نطف سني canalisation واه نطفو تروح ان شاء الله البحر واه نعاودها نريسيكلا. تيدت غاوسي الحاشة تيلي ثميس ثريقلة تقوم استير تغاوسة إلا ناس تبد تغاوسة إلا التلايم أمان ديني من البراجات يقلمامن وهنا في وسيشت ونبذو ذي مثلا هذي إنه نشتاقيت مكان نقار قد جين لوقا السيي سي نقص هذا روسيت براجنايا يتجايو ذان تفادان ذي لاباس نتغمار تفادان ورتفنش كنت تزون نبدو الخاطر اما ذي نتمثنا تروحان مكان تروحان البحر وريصلحش يدين تقلا بريد يمان يعني en principe سنية بريد وهنطف بصح هاني تقنا بريد يمان سن فسدني بريدن فسدن الفوسيات فسدني خامن وتروح عند البحر تروح عند جبع وتغاوسة هيش انت يودان طياش كلش تغاوسة وفين طياش انت بريد اما ندينا دادسن اما مشي نقار الروكارة ثاي تقينها تقفلنها تبوشان وما ندينا قتعدن وتقوى مش من بعدها تسوي السيسن النار خاطر فات السور ندي تغاوسة ما نحليش. معليش دوكا الورعه غير الريبورتاج يج فغير الشريعة توسن سودفل ونقادني وذا تروح انا ذحوسن هذا فورهثن الا ماني روح نذ فورهثن وسنو الفطوموبيل قفل بريد ونسين يوذان ذوك صميض جريست وسيد الحماية المدنية السمنعيهن بصح قادر هاس جريت تقفل بريد طوموبيلات سنو تقفل بريد ومن بعد غادي يروح اوصيوض y a pas d'accessibilité ونتروح عاود نتاس يضا قيمن otage غير وساون يما كساره كنا هني هاد ولا نقلي قلي اظفرت الروبورتاج هاد ديكور ديال عبد الرحمن شباح. أنا يذين إرجاز الجيش موكدو ذا غنا وتقن الخدمة تمقرانت في الجالة مفذاك النبريد ندو صيوض المعاونات يودان ينضر. أما نزرا كذورار الشريعة دي الولاية البليدة يتواسن السيثة مذفل سلقدار سلخصوص سكواسي عدان من يوض ولا ينس غير سنت المتراث وقصوار خدمة نيوذان ذي رجاز اللامان. شحال عندنا مش ثلج هكذايا مدة وسنين des années واليوم خير وبركة. انت كنت الفوق وطلع وهبط. انا كنت في الشريعة باي سماتي وراني دوك هبط. واش لقيت ثما شكون راهم يعاونوكم على الطريق et tout؟ حقيقة لقيت العسكر يعاونوا فينا، الجدرمية يعاونوا فينا، كاع forestiers، كاع ال gardes forestiers كاع نتعاونوا. يعني كيما نقولوا حنا ما كان حتى حاجة اللي راهي مضروره، حنا رانا نحلوا في الطريق بكل وسائل. كاين مجهودات مبذوله من طرف قوة الأمن والقوة العسكرية والدرك الوطني وكل الناس حاضرة هنايا. وحنا عندنا العائلة تاعنا on a une famille qui est là depuis 4 jours. Bon ils étaient au chaud, il y a tous les moyens في الحقيقة الشريعة، il y a tous les moyens. يعني les gendarmes قايمين بالواجب؟ قايمين الصوم ساكن قال لك عندهم 4 ايام ما تدخلش ديالهم، donc on peut pas demander plus. Ça c'est naturel، ما ينجموا ولا جدرمية ولا وحدة 2 3 kilomètres de شريعة déjà l'effort qui était fait pour arriver ici, c'est déjà un effort considérable. يعني vraiment, il y a tous les moyens qui sont là, mais malheureusement, quand il y a la nature, on ne peut pas défier la nature, c'est pas évident. المعاونات تم قرانين توسيغن تيوذانا ما يضنظني ذفلاونا من الجاز تغوسيوين الماكلت. وكمل لا يعرو بريد مصحتا بغصدهم لاي من يوذان كل فيش موال انت ذكاس ماكروسيف ينضرن. يتجاوضين عند المعاونات إلا نهسيغين تدولتي الحوال أمتي يايف تزقرت نتمورت النوكل. حب الجيش خاطر هما اللي قاموا بينا وفتحوا لنا طريق وعاونونا، واصحاب الفندق خاطر هما اللي قاموا بينا، ويعني نشكروا كاع même الشعب اللي عاوننا، والحمد لله. يعني في طبيعة ان شاء الله، وان شاء الله نكملوا بهاد. عندنا دوكا 4 jours 4 ايام، 4 ايام هما متكفلين بينا، والحمد لله رانا حاطين، هما وسعوا لنا طريق، فتحوا لنا طريق، والحمد لله نشكر الجيش، وان شاء الله هكا تكون واقفة، راهم واقفين الحمد لله. Ça fait 5 jours وحنا قاعدين في الشريعة en panne، ما كاين اللي حوس علينا، ما كاين اللي شاف فينا، ما كاين. انت ساكن ثما ولا رحت حواس؟ لا لا، رحت حواس، طلعنا نهار الخميس، غلقت الطريق بالجمعة، قعدنا الطريق مغلوقه. تومات ذو ملايم تكلي فيش تمبري ذي السرقيوذان يحصلن سقوا كروسنسن الدرني من نوث موسان من يهتولى الخدمة مقران تغرير جازن جيش موقدو غناو يتقنا قلن فلاسن باش الدرني يوذان دي لما وتصوران زرا ذا مديا في الخدمة هي ذي تموغان. هزريم فوكي ماشي تغاوسا يسهلنا كذي يوذان ما إلا الجيش يزد ذي فوك، ما إلا ذي الحماية المدنية، ما إلا ذي مواطن تيلين زدغمدين باش هادو شنفوس المعاونة يثمث سنة قلان خصنا ضوضني خامن نسنا بريد يقفل نسين ذي الشريعة وثايث سهل شو سقواس هضرة الشعب ذا مقرن ينسى ذي الشريعة وينسى الجيش يتعسى في اللسن الدقواني يقولي واس العبد ما هذه طفى بريد هذه الحساب هذه خشى قليم ما الزياد قليم غروم الزياد تكذ ما يوم ريت ربي يقنو بريد هذه فمك هذه السعده والو والنوب شباح وثلايا نغد في الفيتي رايا راني قل شي علاش ما غنتوي ذا جديد تغوسا كان نظرة هذه تصورة عدان يوذان وليش تغوسا يوثا وذ في السلع قل مكان قارنا باش تقومنا ذكرن انني بدا رايح ادي هو وذفل خصها هو وذفل وذ كي تقومنا ذو يهواد في اللسن كان قارن شنو لا علاو يشل فيهن يشل يشل فيهن ورقومنش هذا هوان ولا غمار هيض الا اكل التليفون وريك قورش هذا هو يعني تروح هكذا شو هكذا هذا هو وذفل وتقوم مش هكذا تعيض هذا صغار كنا هذا ممكن اختش فقدن هذا فقدن وهذا فاقنا كارن كيقنوا هذا بدنا السقسام وقد جينا العسكر انا الجيش الناط قال خدمة تم قرانت خاطر الناط غمارنا نتمرتنا كل ندورنت مشى نزرادي تصور يعني الشريعة لن يودان الا نوشي نسمانت غيراني يجي وحلن ديني وليش سي خامن وليش لن خام لن يودان قلنا عنا ذي حواسن عنا ذي حواس من بعد السنين هذه وهذه يحصل لي نقرس مني هذه وعا ممكن يسين العباد وهذه قيمة هذه قيمة ديني ذي ويودان ممكن نتعدل القبريد ناس ما خدم فرضنا بريد بصح طوال باش نخلط نغرسن انني ابريد غير الشريعة اناكسيسيبل يعني وذي الصواب وتقوم مش الطوال ويودان حصل غادي ويلزم هذا نفوكن ين لان غير نيجي غير نرزاف يودان يروح نحوسن غرسن مت هذيك هني اوتاج غرسن مت هذيك يا لان روحنا تلكن في اللاسن لكن هني تغاوسه هرناهن وليش هذا الحاج الطمزيان تقومنا تغاوسه هرناهن كان زرا خد من صلباله وليش التاويلات هم قرانين برك قلنا نقوم في تبريد ذيوذان لازم ذيك يوذان فوس باش قمنا هذرنان تيغاوسي وين انتياي عبد الرؤوف. نعم شوفي ميلا يمني اللي ذي الجامعة نشوف السؤال يعرف فكرة مليح. الانسان يخاف من الطبيعة زيك بنادم والدميره يتقوى ثمنات هي وذيه تجي تدي السجن التاويل ذي الحرج ذي الابداع وذي في التريسيتي وذي في غوسي وين الكل شكي اميره وتزردش مامك عبد الرؤوف يسحساي باللي يوذان نضرن دير هادي ذو المطر دير هادي لي وذفل دير هادي لي لاكسيدون دير هادي قنو بريد ومامك غير تصور باش نفوك يوذان. انت كيني غا دكتور السؤال يعرق لي بصح انت اش تجاوب ممكن اش تجاوب غير صحيح اني غلط المهم انت اش تجاوب وتجيش السؤال اللي كيعلق ولكن نتش على بالك كانسان ضرير سحوسايغ سلعب مشى سحوسايغ سلعب تيماجينيغ الصورة نس مشى مثلا هذا في العبد يحل. ايوه. هذا فغ العبد يوحل تصورها مسكين يميرا ديني غير ميرا ثير جيجي ميرا يبي فلاس بين فلاس وامان واللي شم غادي نفوك لازم في العباد اتفوكن اداس العباد اتفوكن العباد نغ لازم هذه اللي غرسن الخشوع ربي سبحانه ادا زرنيش تما لازم اداس نغرس ودز نغرس وتفوكن خاطر يعني وتصلح شاهجن وحدس. نتش على بالك حتى سيد الصورة نسم كاكوحل هذين مثلا هذه وقيرة مع من بعد خلاص يقفل في بريد ها هذا بريد يقفل. خلاص مسكين وذي تفشي من هذه ولا هذه يقد هذه ولا ذي خلع يا تخليع العباد parce que ثمانية عر تخليع العباد هذه خلع مسكين هذه ولا شغل ثيودي دينا ستبان في دين في ستبان فود ما ولا يترعاد مسكين هذه ولا يقرا الحساب الناس. عبد الرؤوف في مرد ولا غاري كي غنتعاود في منك ديرا تيضوض دي une situation problème situation critique ديرا في منك ذوك نزيوم مرد ولا غاري الدوكال وقلاني خصها ندسيوض مسقسي ثفاث نوسيرم @ntv.dz ويلي مال نغ سيوطنغ امسقسيين باش نعدل ايمان نغ النيغ او نويثي غوسيوين السلامة.